السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. المهم هنا كما كتشوفوا مشينا لحديقه الحيوانات اللي كاينين في الرباط، اللي كاينه في الرباط. قبل ما ندخلوا ان شاء الله بغيت نشكر بزاف د البنات اللي صيفطوا لي ال message كيقول لي زعما علاش ما كتحطيش les فيديوهات، واش انت مريضه ولا. انا البنات بخير وعلى خير، ماشي زعما مريضه، غير المهم عرفتي ملي كتبعدي على اليوتيوب عاوتاني كيكون صعيب. mais حتى دابا ملي كنهضر معاكم راه الهضرة ديالي كتمشي ليا صافي بحال المهم كتنساي عاوتاني، ما كيكونش عندك الخاطر باش تزيدي عاوتاني تمشي تصوري وتحطي كلشي. المهم دابا حنا في ال vacances، غادي نحاول ان شاء الله ملي نرجعو نحاول مرة مرة نحط لكم ان شاء الله les فيديوهات. وكنشكركم بزاف بزاف على الميساجات ديالكم، الله يجازيكم بخير. كيف ما كتشوفوا هنايا صافي دخلنا هنايا الحديقة ديال الحيوانات اللي كاينه في الرباط. او حتى انا اول مرة كان زعما كنمشي نزورها نشوفها. وكيف ما قلت لكم واخا الحال عندنا في الصحراء زعما كان سخون الحال بزاف تبارك الله، هذا العام كاين نيت الصهد. وهنايا في الرباط واخا راه كاين المهم سخون الحال، ولكن ماشي حتى لهذا زعما ماشي حتى لديك الدرجة اللي كاينه عندنا. وكنتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، كنتمنى ان شاء الله تشجعونا بال like وال partage مع الاحباب والعائلة. والصراحة كاينين الناس بزاف هنايا، كنحاول نصور غير من الفوق اللي ما كيكونوش الناس، ماشي غير مغاربة، كاينين الناس البرانيين حتى هما جاو باش يشوفوا هاد الحديقة هادي. واخا مع الاسف كاينين زعما الحيوانات اللي بقى فيهم غير شوية وصافي، ماشي بزاف. المهم هانتوما معايا مع جينا في واحد الوقيته، واخا حنا قلت لكم انا ماشي الحال زعما ماشي الحال سخون بزاف هنايا البنات. المهم راه كيديروا les panneaux كيقول لكم اش من الحيوانات راه كاين، par exemple كاين على اليمين ديالك ولا على اليسار ديالك، لاش من الحيوان اللي بغيتي نتيا تشوفي تسبقيه زعما على الاخر. ويوا داكشي اللي كاين. وحنا صراحة جينا شوية مع المهم دخلنا الله اعلم مع ديك 1:30 2. بالنسبة للحيوانات سخون ليهم الحال، مخبيين ما كيبانوش بزاف، غير كيف ما كتلاحظوا هنايا كاينين الحيوانات اللي زعما شفناهم ولا كاينين من بعيد، ماشي شفناهم زعما قراب لينا ولا، حيت كان الحال سخون. وكنتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم وخليكم معايا باش تشوفوا هذا الفيديو. هنايا بالنسبة راه كيدير لكم les tableaux زعما هذا الحيوان فين كاين، واش زعما باقي فيهم بزاف ولا لا. المهم اللي كيكونوا بزاف زعما باقي فيهم شوية كيكونوا باللون الاصفر ولا بالبياض ولا بالاحمر، صافي راه قربوا زعما ينقرضوا، ما كيبقاش فيهم بزاف. المهم كل حيوان كيديروا الطابلو ديالو قدامه، هو داكشي اللي كاين. نتمنى الفيديو يعجبكم، ما تنساوش كيف ما قلت لكم تدعمونا باش هكذا نتشجع ان شاء الله نزيد نحط الفيديوهات. وبالنسبة للدخله الله بحال نقولوا 50 اورو باش دخلنا حنا تبارك الله ب7، 50 اورو صراحة جاتني رخيصة، ماشي زعما غالية بزاف. اللي بغى يمشي باش هكذا يشوف راه حاجة زوينة كيف ما كتشوفوا هنايا، راه كدارونها بالاحمر زعما ما بقاش فيهم بزاف، بقاو غير شي وحدين وصافي. ايوا خليكم مع الفيديو، والسلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. ولا خفتي منه؟ لا girafe، لا girafe. سلام. هذا الصاد ديال الثلج ما نعرفش. راسنا غير تقلق، غادي نقلق عليك. Africain. On la reconnaît à sa force et à sa lumière. T'entends, maman? Oui. On le reconnaît à sa force et sa crinière très épaisse et sombre. Le jardin zoologique de Rabat préserve la plus grande. كويس اللي نجاج لها اوري كدابزو. مشكلة ولا كدابزو؟ هذا هو الأسد شفناه. Il est encore au téléphone. Non, j'ai pas. صورتي ابراهيم صورتي؟ لا اي لا يلوزو. هادي تجي تشوف شحال بغا يبدلها. حيدها علاش كيبدلوها؟ اكل نسخه. لا Maar dat is kleintje, Kijk, hij heeft een vacht, dat is zijn vacht. Dat is dus ook een slang. Kijk, zie je dit? Dit is zijn vacht. Zeg maar, om de zomer gaat hij zijn vacht loslaten. Kijk, hij is helemaal achter. In de winter. Moi, si elle veut pas, faut la laisser. Ouais, on va faire le match, bro. Venez. Elle plus fort qu'un dinosaure. الفيديو. Le tigre, le vrai tigre, ça c'est le vrai tigre. C'est trop beau. Oui, ou pas.